أهلا بيكم في قناة وي. قصتنا النهاردة هتكون عن فوتاكوتشي أونا. فوتاكوتشي أونا حكاية يابانية قصيرة عن الشخصية الجدعة القوية اللي تعرفها في حياتك. الشخصية اللي بتفضل تدي من غير مقابل ومن غير شروط، الشخصية اللي دايما بتساعد بس الكل بينسى يسأل نفسه يا ترى هل هي كمان محتاجة مساعدة؟ وحتى لو فكرت تساعدها مش هتعرف، ببساطة لأن الشخصية دي عمرها ما عبرت عن احتياجاتها لأي شيء من أي حد حواليها. الشخصية اللي بتشتغل ليل نهار من غير ما تعترف ولو عابرا إنها بتتعب بطريقة تبدو ليك مثيرة للإعجاب، كإنسان محمل بأثقال الحياة اللي بتضطر تحكي عنها أحيانا لأحبابك علشان تقدر تكمل. الشخصية اللي بتمثل مزيج بين العطاء غير المحدود للآخرين وبين العصامية والاعتماد على النفس ورفض أي مساعدة من الآخرين، كل الصفات اللي احنا بننسبها للجدعنة أو لقوة الإرادة والتماسك أو للصبر واحترام الذات. الفولكلور الياباني بيعتبرها مقدمات للعنة بشعة بتصيب الإنسان، لعنة عصاب الحرمان. القصة كالآتي: يحكى أن في قرية يابانية صغيرة كان في ست بيضرب بيها المثل كنموذج للمرأة المتكاملة. كانت مجتهدة في أعمالها المنزلية والخدمات اللي بتقدمها للناس، وكانت كمان قليلة الكلام وعندها عزة نفس. ورغم فقرها الشديد فهي قررت إنها مش هتطلب مساعدة من جيرانها ولا معارفها، حتى لو أيام طويلة هتعدي عليها من غير دخل كافي يأكلها ويعيشها حياة كريمة. واحدة واحدة اتعلمت ازاي تعيش مع الجوع لفترات مطولة، والناس اللي حواليها بدأوا يلاحظوا إن عمرهم ما شافوها بتاكل ولا لوحدها ولا معاهم. الست دي فضلت تدبل وتضعف بالتدريج بسبب عدم الأكل، وسمعتها في نفس الوقت فضلت تكبر كامرأة صاحبة عزيمة قوية وأسلوب حياة موفر واقتصادي، الأمر اللي جذب انتباه أغنى راجل في القرية وأكثرهم بخلا كذلك. الراجل ده كان رافض الجواز من أي ست عادية هتصرف من ثروته وتزود عليه نفقات فرض الزيادة. فأول ما سمع عن المرأة التي تعمل ولا تأكل عرض عليها الجواز، والمرأة وافقت باعتبار أن الجواز خطوة حياتية لابد منها. بعد فترة من جوازهم بدأ الراجل يلاحظ أن مخزون البيت من الأكل بيخلص، رغم انه عمره ما بيشوف مراته بتاكل، لحد ما طفح بيه الكيل وقرر انه يراقب بيته علشان يعرف مين الدخيل اللي بياكل بالشراهة دي. بمراقبته للبيت شاف مشهد هيزوره في كل كوابيسه بقية حياته: مراته بتفك شعرها الاسود المربوط اللي بيفترق ويبين شق كبير جدا في مؤخرة راسها. الشق ده ما هو إلا فم تاني كامل بشفاه غليظة ولسان طويل وأسنان حادة وصوت أجش. الفم التاني بينطق بكل البذاءات الممكنة وبيطلب من الست دي إنها تأكله كل اللي نفسه فيه، ولو ما سمعتش كلامه الفم بيفضل يصرخ بلا انقطاع وبيسبب لها آلام حادة وصداع لا ينقطع. هي عايشة بالصوت ده جوه راسها طول الوقت حوالين الناس وهي رابطة شعرها، وكانت لحظة خروج جوزها هي اللحظة الوحيدة اللي بتسمح للفم ده يتكلم بره راسها كنوع من أنواع تقليل الآلام الداخلي اللي بتعاني منه. في النهاية الفم ده بيتحكم تماما في المرأة وبيبقى ليه حياة كاملة خاصة بيه، وبيتعلم ازاي يستخدم شعر المرأة كأزرع يستخدمها في خنقها لما ما تاكلش، أو في سرقة أكل الناس، أو حتى في ترويع جوزها لو فكر يطلقها أو يمنع عنها الأكل. الفم ده بقى جزء لا يتجزأ من حياة المرأة اللي تحولت لمسخ يسمى فوتاكوتشي أونا، ومن ساعتها والأسر اليابانية بتخاف من أي امرأة عصامية بزيادة بتشتغل على طول من غير أكل أو راحة، وبيخلوها تلف شعرها علشان يتأكدوا إنها مش فوتاكوتشي أونا. نرجع بقى للعنة عصاب الحرمان اللي الفلكلور الياباني بيحذرنا منها. الفكرة ان الانسان ليه احتياجات اساسية عشان يقدر يعيش، والاحتياجات دي بتنقسم لاحتياجات مادية ونفسية واجتماعية، ومش من المنطقي ان الانسان ينكر الاحتياجات دي قدام الناس القريبين ليه بدافع انه ما يبقاش حمل تقيل عليهم، او انه يبان عصامي ومتفرد بقوة ارادته واعتماده على نفسه. ومش من المنطقي ان الانسان يفضل يدي اللي حواليه من غير مقابل. إنكار الإنسان الدائم لاحتياجاته قدام الناس وقدام نفسه هيدخله في حالة نفسية مضطربة. في الحالة دي
هتبتدي احتياجاته تطرده على شكل أفكار خارجة عن إرادته، ومع الوقت مقاومته ليها هتبدأ تضعف. ساعتها القناع اللي هو لابسه قدام الناس هيبقى فيه شرخة يفضل ينمو وينتشر لحد ما القناع ينكسر تماما. الحالة النفسية المضطربة دي تعرف في علم النفس بالعصاب، وهو مجرد عرض، أما أسباب العرض فمتعددة. في قصة الفوتاكوتشي أونا العصاب كان هو الفم التاني اللي بيصرخ بلا انقطاع، والسبب كان تجاهل المرأة دي لحاجاتها الأساسية، وهي إنها تاكل وتتجوز من راجل يراعي احتياجاتها للأكل. قد يبدو في القصة إن الفم التاني هو شيء شرير بوظ حياة الست وحياة اللي حواليها، ولكن في الحقيقة وجوده كان هو الشيء الوحيد اللي خلاها تاكل، وبالتالي منع الست من إنها تموت من الجوع. الشيء السلبي مش الفم التاني، ولكن تصميم الست وعنادها إنها ما تاكلش وتحاول تحافظ على صورة غير واقعية عن نفسها قدام الناس، وعلشان كده هي فضلت عايشة مع عصابها. عند المحلل النفسي كارل يونغ بنلاقي إن العصاب شيء إيجابي ومؤقت بيدفع المرء نحو حياة أكثر صدقا، ده في حالة إن الإنسان ركز في أسباب وجود عصابه واشتغل علشان يحلها. دلوقتي انتوا هتسألوا نفسكوا عن قيمة ومعنى العصاب. ما هي هذه اللعنة المريرة التي تصيب الإنسان أن تكون عصابيا؟ ما الخير في هذا؟ العصاب هو قوة تدفع نحو طريقة حياة تتطور فيها قدرات المرء، تلك القدرات التي كانت ستصاب بالشلل لولا تدخل العصاب بقبضة من حديد تعيد المرء إلى المكان الذي ينتمي إليه. السؤال هنا، ليه لازم استدعي مارد العصاب علشان يتدخل وينقذني من اسلوب حياة مش متوازن ومش واقعي، لاني رافض اعترف باحتياجاتي وضعفي قدام الناس القريبين مني؟ ليه من الاول ما يكونش عندي وعي ان التوازن لازم يبقى موجود بين الاعتماد على النفس وبين طلب المساعدة من الغير؟ وحتى لو فكرت تساعدها مش هتعرف، ببساطة لأن الشخصية دي عمرها ما عبرت عن احتياجاتها لأي شيء من أي حد حواليها. وبكده أظن الرسالة وصلت تماما. هتفق بقى معاكم اتفاق صغير، انتوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وكمان تكتبوا لي تعليقاتكم على الفيديو على القصة، وأنا هجيب لكم تاني قصص حلوة كتير جدا ومرعبة أكتر كمان. شكرا لمتابعتكم، سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة ومشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من